بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا علي أنت مني بمنزلة هارون من موسى، إلا أنه لا نبي بعدي.